السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان، طبعا اكثر اللادينيين والملحدين والقرآنيين اللي مجتمعاتنا العربية والإسلامية، أكثرهم، أغلبهم هم هربوا من البخاري ومسلم ومن الموروث السني، وهربوا من التاريخ والروايات اللي تسيء للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، وتسيء إلى زوجاته، وتسيء للصحابة، والصحابة اللي يسيئون للنبي، وزوجات النبي اللي يسيئن للنبي. هربوا من هذا التاريخ، هربوا. شنو؟ النبي مسحور، والنبي ينسى، والنبي يشرب خمر، والنبي يبول هو واقف، والنبي يريد ينتحر، والنبي يسب ويشتم بدون سبب. طبعا الواحد يهرب من هذا الدين ومن هذا المعتقد، يهرب، وين يروح؟ زين، وعندك النبي بس مال الشهوة، يعني تاريخهم النبي بس مال الشهوة. وشلون شهوة؟ يعني يجامع، استغفر الله، حتى والله واحد، يعني حتى واحد، يعني بالله العلي العظيم، يعني واحد يستحي يحكي هذا الكلام. يجامع زوجاته وهي حائض، جامع زوجته وهي حائض. النبي يفتر على زوجاته بغسل واحد. بالله عليكم نبي هذا؟ بالله عليكم اكو هيك نبي؟ حاشا. لا، النبي فوق هذا. انا ما احكي على النبي نبينا، ما احكي على نبينا، احكي على هذا النبي الموجود بالتاريخ، النبي هذا اللي مطعون به، اللي يسيئون اليه، انا احكي عليه، ما احكي على النبي محمد صلى الله عليه واله وسلم، حاشاه حاشاه، ابدا ابدا ما احكي عليه. لكن هذا النبي اللي جامع، افترى على زوجاته بغسل واحد، وهم بس الشهوه، يعني وهذا النبي اللي شو اسمه يجامع زوجته وهي حائض، حائض زوجته. لك والله احنا ما نسويها لكم، والله ما حد يسويها. طبعا حتى هذا المخمور ما يسوي هاي الشغله، ما يصير. نبي هذا مرسل من الله، منصب من الله، الله اختاره اختاره. وانك لعلى خلق عظيم، الله قايل وانك لعلى خلق عظيم. شلون يصير؟ شلون؟ شنو؟ بس يفتر على الشهوات، نبي ينسى، نبي يقول هو واقف، شنو ما يستحي يا عمي؟ الجهال هسه ما يسوونه بالقرآن، الجهال هسه ما يسوونه بالشارع، ما يسوون، ما يقولون هو واقفين. عمي عيب، اكيد شو نبي؟ وش اسمه الصحابة أفقه منه، الصحابة ملهمين، يجيهم الهام، والنبي ما يجي الهام، كل شيء ماكو عمي، هو يقول هو واقف، ما يستحي اصلا. حشا، انا ما احكي عن النبي ترى، احكي على هذا النبي اللي تحكون عنه انتم بالتاريخ، احكي عليه هو هذا، ما احكي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي الاسلام، ما احكي عليه. انما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق، مكارم الاخلاق يقول هو واقف بزباله، نبي مخمور ويوقع بالزباله ويعض شو اسمه يعض ذان الخنزير. شنو هذا؟ يعني سويته فد مرة هذا مخمور وما يدري بروحه اصلا. ها يعني ما اكيد نبي، استغفر الله. طبعا هذا واحد ويهرب من هذا الدين، يهرب، يصير ملحد، يصير لا ديني، او يصير يقول لك هذا انا اضرب التاريخ كله واضرب البخاري ومسلم، اضربهم عرض الحائط وامشي بس على القران، ما يهمني ذن الكتب، اصير قراني. ايه حقه، حقه. اذا هو يطب للسوق يريد يتسوق، يريد ياكل، يريد يغذي. دماغه، يطب للسوق يلقى الطماطة خايسة، يلقى شو اسمه السمك خايس، يلقى الريحة ما تنشم، ريحة ما تنشم. عيني طبعا يهرب ويشرد. ما يصير. صححوا عمي عقيدتكم، صححوها، كافي. نبي عمي، نبي والله من اسمه واحد حتى يكزبر جلده، من اسمه نبي الله محمد عليه افضل الصلاة والسلام. والله عيب علينا نحكي هذا الحكي، عيب، كافي. ما تحترمون النبي انتم، والله ما تحترمون النبي. لا والله ما عندكم النبي، ما تحترمونه. لا، لو تحترمونه كان احترمتوا اقواله. اني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي. القرآن يصرح، القرآن يصرح: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. قربى النبي، انتم مچلبين بالصحابة ذولا، استغفر الله، كافي.